متحمس على متوتر على خايف، يعني صاير ميكس معك. مستوى الثقل عندي هاي، أنا مستعد لها من قبل كم من يوم، حاط لي هو نسمه سكريبت أمشي عليه. expectation شوية عندي very high، لأن اللي أقدمه بيكون إن شاء الله فريد من نوعه، بيكون له value. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. شلونك اخوي؟ الله يسلمك. تفضل باسمك، وين تشتغل؟ معكم أحمد الرشدان، أشتغل في بنك السلام، مدقق شرعي. اهلا وسهلا. تفضل. معكم أحمد الرشدان، صاحب المشروع جليشير آيس كريم. أسوي الآيس كريم فروم سكراتش بطريقة فنية مبتكرة، بنكون فريش انجريدينت بدون مواد إضافية. مثل ما قاعد تشوفون الحجم العلبة يأتي حجم واحد وسعره 3 دينار. في 2021 بعت ما يقارب 800 علبة وحققنا أرباح 2400 دينار بحريني. وإن شاء الله نطمح أن نوصل للعالمية ونتوسع حتى برا البحرين. مشكور. Okay. Why don't we try it? shall we try it? إيه. بس أنت تشتغل بروحك؟ في أحد معك؟ أنا أشتغل بروحي، نعم، شخص واحد. شخص واحد بس؟ نعم. وتشتغل بعد في نعم. بنك السلام؟ نعم. وين عندك وقت؟ لين أرجع من الدوام عندي وقت، بس لكن مثلا البرودكشن يكون إيه؟ مثلا يوم واحد إيه؟ أسوي له هو باتش كبير يعني. فإذا سويت الباتش الكبير ثاني يوم ما يكون عندي مثلا اللي هو بعد آيس كريم أسويهم يعني. فأنا عندي حاطي ثريشولد، مثلا أسوي في اليوم مثلا ما يقارب 50 أو 60 نكهة. إذا قل مثلا الثريشولد مثلا أقل صاروا 30 أبدي أسوي هو إنتاجية مرة ثانية. كم نكهة سويت الحين؟ أنا سوفار كان عندي 17 نكهة، بس أنا كل 6 أشهر 8 أشهر أغير النكهات عشان الناس ما تمل من النكهات. في نكهات ثابتة تخليها؟ عندي اللي هو صوت الكراميل ثابتة. إيه؟ عندي نكهة اسمها الباتر ميلك كيك، هذه ثابتة ما أقدر أشيلهم لأن ما شاء الله يعني فاست موفينج ووايد الديماند عليهم. وايد حلو. وهذه اليوغرت آخر نكهة سويتها عشان ناس نقول مو بس إنه آيس كريم قاعد أسوي، حتى مثلا أسوي حتى يوغرت مثل فروزن يوغرت. ترى طعمه وايد حلو بكل جزاك صراحة. الله. بس يعني بروحك تشتغل بهالموضوع، يعني ما حسيت إنه لازم تدخل ناس معك؟ ان شاء الله نسبق لي عند الخطوه الثانيه، يعني مثلا اذا بحتاج اني بتوسع بحتاج مثلا احتاج عامل 2 3 عشان يساعدوني في الامور. بس الحين الحمد لله سوفار ان اي كان مانج يعني كل شيء نسمه نقول بنفسي، بحكم ان نسمه الاجهزه اللي عندي اياها يعني بروفيشنال، يعني مو اجهزه صغيره، اجهزه وايد كبيره ان تساعدني حتى اسوي ماس فوليوم. فكر تعمل ريتيل بوزيشنينج، يكون عندك ريتيل ستور للايس كريم، بيساعدك شوي بالماركتينج للبراند. نعم، هذا هو بيكون هو النكست ستيب اللي لازم انه افتح لي محل اي سيرف اللي هو مال الايس كريم يعني، ومنه بيكون بعد ان السكشن داخله بس كوفيز، اسبريسوز، هالاشياء مثلا حق الناس تبي شويه شيء حلو وشيء ذي. وما يتوينا اسوي بعد كاستمايز ساندويتشز عشان يكون فول فليج كوفي شوب يعني. فالحين هذه هو يعني شوجر فري وجلوتين فري بريزرفاتيف فري؟ لا، شوجر فري نات وجلوتين ستيل. احنا اوريدي الناس قاعد بسوي مع البيكريز ان ننزل هو ان شاء الله جلوتين وشوجر فري. هذا ان شاء الله الناس نقول انه افتر 1 مانث يعني ببدي الخطوه معه، فان شاء الله الناس نقول حق فيس 2 سوي بيراجع. وحل المبيعات كم قلت لي كان عندك اخر؟ حق 2021 بعنا 800 علبه. 800 علبه يعني 2400 دينار. نعم تقريبا يعني. كفت. وشنو التشالنج او التحديات اللي تواجهك انك انت تبيع وتزيد الريفنيو وتبيع اكثر؟ يعني في بوتل نيكس، معوقات؟ الحمد لله لحد الان ما صادفتني يعني وايد يعني، بس اللهم يصير من ناحيه ان اذا انا انشغل، اذا ساعات يصير عندي ظرف يعني اضطر ان البزنس معتمد عليك انت لحد اوقف. فذاتس واي ان انا خذيت الخطوه ان انا اجهز قبلها مثلا بس يعني بيوم يومين ماس برودكت، بس ما اقول انه عشان انه تحسبا، لان صادتني مره وكان عندي وايد هاي شيء اوبستكل، فالناس كانت تطلب وانا كان عندي صار لي ظرف وما قدرت البي الحاجات. فعقب انه سويت لي شريت لي ماكينه اكبر، عندي ماي اون فريج، يعني ناس ما اقول سويت لي سكشن في البيت، ناس ما اقول انه يكون معملي. فما شاء الله الحين حلت عندي المشكله يعني. بعد ما بعد برات البحرين ما هيك؟ لحد الان لا، انا مقدم على هالخطوه. انه يكون
هو برا البحرين. عندي يعني في سنه يكون باسلوب في دبي في الوقت الحالي في السعوديه، لان ما شاء الله الماركت هناك وايد كبير. والايزو سيرتيفيكيشنز والهايجين لانه لما بتصير اكسبورت نعم. الليفل اوف سكروتيني بيعلى شوي. الايزو اقدر اخذها بحكم اني انا عندي اللي هو سجل تجاري، فوزاره الصحه تقدر تشوف عندي المعمل المكاني انسبكشن يعطوني اللي هو ديسبل سيرتيفيكيشن. اذا اوكي اقدر اقدم على الايزو ويكون معتمد يعني. زين، والفرق بينك وبين الايس كريم يعني الحين في وايد محلات ايس كريم صحيح. اكيد صحيح. انت تعرف احنا نعرف، بس الفرق الحين انا ضقت اقول لك وايد حلو، بس الفرق بينك وبينهم بالسعر صح. شنو نفس ما الفرق؟ اقول انا سويت الديو ديليجنس يعني انا نفس ما اقول الفاليو تو ماني يعني انا متقدم عليهم في الشيء. الفليفرز اللي عندي اياهم ما شاء الله يعني وايد فرق عن الاماكن الثانيه. يعني نفس ما ضقتوا يعني يو بيسبوك الايس كريم، بس ما تظن ان لانك انت تشتغل بروحك هاي بيكون مشكله لك حتى تكبر؟ فان شاء الله المرحله اللي بتجي اقدر انا مع اي عامل افتح لي محل، فهالاشياء بتساعدني. بس الحين في الوقت الحالي الحمد لله مو قاعده تصيدني هذه الاشكاليه ابدا، بحيث الناس ما قلت لكم ان انا اوفر اللي هو البرودكت قبلها بيوم ما شاء الله عندي انف ناس ما اقول سبلاي. طيب تمام. اسامه شو؟ والله انا طعم الايس كريم حلو ذي، بس انا مايك عندي شويه كونسيرنز ان يعني ليميتد برودكت، فاذا ما توسع بتحتاج يعني اذا بس ببيع نوع او نوعين من الايس كريم معناتها بحتاج طاقه كبيره وكاباسيتي على اساس احقق او otherwise I will remain small so to scale up بحتاج طاقة either to مثلا franchise it أو to يعني أخلق شبكة توزيع. حق الحين أظن لا it's premature. إيه إنه it's premature. انا كمان كثير طيب. انا خلصت الايس كريم بس بدنا نفكر اكثر بالسكيلابيلتي مثل ما قال اسامه، وبركي تفكر انه التركيز تبعك maybe is on the flavor side maybe not on just manufacturing. صح. لانه this flavor thing و maybe time to market و bespoke ice cream اللي قالته سوزي might be very very interesting as an angle. نعم. افكر فيه شوي. انا بشجعك بس you're a bit too early for the Biban program. I agree with them. I would love to be able to finish my ice cream, but we've been talking and listening. But يعني عافية عليك. It's a nice idea. بعد أنا عندي إن واحد يشتغل بروحه بيجرب يسوي كل شيء وايد عندي أنا صعب. بس الفكرة ممتازة. وإن شاء الله next year ففور هالسنة أنا بقول لك no، بس إن شاء الله next year بنشوفك في بيبان إن شاء الله. شكرا. والحين بخلص آيس كريم. Keep it up. الله يوفقك. الله يوفقك إن شاء شاء الله. الله. مشكورين. It's very good ice cream actually. إيه تحسينه healthy بعد طعمه حلو. بس ما مستحيل نفر واحد يقدر يسوي كل شيء. He has to make a choice. Yeah, work with it. He's working a full-time job. Yeah. Well, it's not easy, but he's passionate. He's very passionate about it. Yeah. Exactly. But يعني, what happens if one day he's sick or one day No, he's you need to. We have to support, companies, not individuals. Exactly, not just one individual. المقابلة كانت ما شاء الله لطيفة يعني حلوة ما شاء الله، حتى الجايز كانوا وايد فريندلي. المنتج يعني حاز على إعجابهم، بس قالوا البريماتشور تو يعني البزنس من 2021 فما صار له وايد، فقال يحتاج شوية ينضى إن شاء الله في السوق، وإن شاء الله نسمع قول تشرفنا في بيبان 3. الخطوة الجاية اللي هو أتوسع شوية أكثر، أن أنا عندي نقاط بيع صايرة، فأوسع هذه نقاط البيع ووسع اللي هو في البرودكت، يكون عندي مو بس آيس كريم عادي، يكون عندي اللي هو في يوغurt، يكون في مثلا شوجر فري، وإن شاء الله نسمع قول نشوفهم في بيبان 3